اليوم راح اسوي مربى كرز، طبعا طريقة كلش سهلة والكرز متوفر. شوفوا بس هيك افتحها من النص تبقى النوى بيها، وهذا العود اواخر. هسه نحطها على الطباخ. احط معي الماي لا تقيدون بيه، اهم شي غطي الكرز. وهسه انا كل شي ما راح احط، شفتوه بس معي. ها للعلم اني غاسلت الكرز. كل ما تطلع الرغوة لفوق لازم نوخرها. شوفوا جاي اسوي مسابقات وياها. كل ما تطلع وخر. شوفوا اللون شلون يجنن. هسه راح احط نص كوب شكر، نص كوب لا تكثرون. احط نص خاشوقة لامندوزي او نص ليمونة، يعني المربى اللي سويناه بس كرز وشكر ولامندوزي، كل شي ما حطينا مواد حافظة ولا اي شي. بس خلوني انصي. شوفوا لي اللون شلون يجنن، اويلي يابا. والكرز هسه موجود يعني بالسوق، وواحد حلو يسوي فد شي بالبيت، يعني تعرفون النظافة مالتها وشنو حاطين. لو نص خاشوقة لامندوزي لو نص ليمونة، لازم تحطوها على مود الشكر ما يصير ثخين وبعدين يجمد، يبقى الشكر هيك المربى مالتها. المربى مالتنا ويلي اللون، شوفوا شلون جاي ينزل. من ينزل هيك بقى شلون تنزل على كيف. هسه اضفيه، صار المربى. ويلي اللون اللون، بسم الله. اولا مريت وبقت الكرز، شوف يلا نصب المربى. وهاي المربى كملت. تعالوا شوفوا من برد شلون صار، حطيته بالثلاجة. شوف شلون صار. خبل.